اجى حدا يا جماعة، خلينا نشوف. بدنا ننتظر. قصة بنت مع بنت مستحيل، ولا شافتها ولا شافتها. قرب شب، برافو عليك يا بطل. مرحبا، رفيقتي ساندي رح تحمل البيدون ورح نشوف إذا في حدا رح يساعدها. خلينا نشوف. اجى حدا يا جماعة، خلينا نشوف. زباين واضح، معقول يساعدها؟ يلا يا حبيبي. اوه، ما ساعدها ما ساعدها ما ساعدها. هاي في ناس يا جماعة، خلينا نشوف. يلا يلا قول يا رب. كمان اجى حدا بالمعاكس لنشوف. يلا معقول يساعدوك ساندي؟ والله ما عم قرب ساعدها حموم. ما عبرها بحت يعني عبرها. طيب لنشوف هذا الشاب. يلا برافو. اوه للأسف للأسف. طيب نشوفه قرب. لا بس كأنها ما أنا موجودة، ما أنا موجودة، ما في حدا حامل، يعني ما في حدا حامل بدونه وعم يمشي، ما حدا عم ينتبه عليها للأسف. يلا إجا حدا هالشاب لنشوف. يا رب على حظك يا ساندي، على حظك يا ساندي. قرب قرب. أوه. ما حدا إجا حدا. يلا نشوف، شوف إذا رح يساعد ساندي. يا رب قولي يا رب. برافو ساندي، عم تمشي رح تساعدها. يلا. ما خلص انا رايح ساعد ساندي. هاي شاب وهي بنت. روح قرب البنت. لا مستحيل تساعدها ولا شاف. لا ما يعني اليوم قصة بنت مع بنت مستحيل، ولا شافتها. بدنا ننتظر. هي اجى شاب. يلا معقول يساعدها؟ شد الهمة ساندي، شد الهمة ساندي. قرب، خلينا نشوف. قرب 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 قرب. لا والله ما بصير يا عمو. لا عادي. زبطت ساعدة. يعطيك العافية، يعطيك العافية. كيفك، شو أخبارك؟ تمام؟ أنت ساعدتها للصبية هلا ما؟ نعم. شو خطر ببالك هلا تساعدها؟ لو كان شاب ممكن ساعدته؟ ما عادي. عم تساعد الجميع؟ طبعا. برافو عليك. خلص يعطيك العافية، برافو. شكرا لك كثير انك انت ساعدت الصبية. ومستعجل كثير شكلك ما؟ يعني ما مستعجل ما ساعة حط البidون وراح. لنشوف. شكرا. ناطرين ساندي، رح نشوف اذا في حدا رح يساعدها ويحمل البidون عنا. مرقة صبية ناطرة ساندي عم تحاول. خلينا نشوف الشاب. يلا احملي ساندي. ابدا. ما حدا عم ينتبه، ما حدا عم ينتبه. رح نشوف هذا الشاب كمان الثاني. ساندي عم تحاول هيك تعطيه إيحاء. ما حدا عم يساعدها، ما حدا. قرب شاب، قرب شاب، قرب شاب، قرب شاب. في مساعدة؟ لا اسلموا ايدك. لا لا هاتي هاتي. لا والله اسلموا ايدك. برافو عليك يا بطل. كيفك؟ يعطيك العافية. شو أخبارك؟ شكرا لك كثير. نحن منصة تجارب اجتماعية عم نعمل تجربة، إذا في حدا رح يساعد هيدي الصبية، لو كان شاب بتساعده؟ شيء اكيد رح ساعده. انت عندك مشكلة اذا هاي المشهد طلع على المنصة؟ لا بالعكس. شكرا شكرا كثير لك، شكرا شكرا شكرا. انا ورفيقتي ساندي بهي التجربة شفنا اذا في حدا ساعدها بحمل البidون شاب او بنت. رح نشوفكم بتجربه ثانية بالمنصة، تابعونا. باي. امشي.